سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ صحتكم لاباس؟ مزيانين. تمناتك كانوا خايبين. ايوا البنات، خرجنا شويه اليوم نشوفوا شويه ديال الربيع اللي تبارك الله ناض. ولات الدنيا زوينه بزاف بزاف بزاف. اش غنقول لكم؟ مناظر صح الله غادي غزاله. وتخيلوا معايا، انا كاع ما كنت حسبني واش هكا غادي نلقى الدنيا، عرفتي الناس كلشي خارج، سيرتو اليوم الحد والدنيا مطرطقه بعباد الله. ولكن الصراحه كاين الربيع وتبارك الله. هاد العام صبات الشتا كاين الربيع اشكال وانواع. ما نحتاجوش تمشيو ماما خليني نهضر مع المشاهدين. قلت لكم البنات غزال، واحد المناظر زوينه صراحه الله. كاين الربيع وكاين الكرمو. يلا شوفوا معايا، شوفوا معايا الشجر. جالسين في واحد الفيرما ما بغاش يخليوني نصور على الاسف. دابا الفيلم تاع جده. المهم وسط فيلم با جالسين عندكم، جالسين في كلشي المدينه. البنات الفيلم اللي عند با تضربوا. دابا نديكم شي كتقول غادي نديكم تشوفوا الفيرما وتشوفوها كي دايره. والله العظيم لا غزاله، ولكنها بعيده شويه، خارجه على مراكش بواحد شويه. المهم ما عليناش، انايا دابا غير حيت جلست وقلت نصور ندير فيديو مادام خرجت لهاد الشميشه ونقول لكم حتى نتوما خرجوا تشمشوا. والله لا المنظر غزال بالنسبه للبنات اللي قاعدين في الدار. انا كاع ما كنت حسبني واش والله هكا ما كاينه شي بنت الجلسه قاعده في زوينه. الدار. لا والله الا كاينين ما لا ما كاينه تيخرجوش. حتى شي بنت قاعده في الدار والو. علاش؟ كلشي خارج. ايوا يخرجوا يتمشاو بطبيعه الحال. خرجوا تمشاو زعما بحالي انايا شحال هادي ما خرجتش كاع. انا عندكم البنات ما خرجتش شحال هادي، جلست في الطبيعه بحال هكا. هي كانت مع مقابله البنايه ماما كتصور. دابا البنايه ما خلاوهاش تخرج. الغداء الفطور العشاء والله الا هادشي السيما والرمله. تنبني فيلا تاعتي، مازال ما ساليتهاش. داكشي عجبت الفيديو باش نكمل. الله يجازيكم بخير، تعاونوا مع هاد المسكينه. فهمتي المسكينه درهم تعطيها لها باش صافي خليني نصور. كي قلت لكم البنات والله دابا نصور لكم. دابا تشوفوا حيت ماما ما خلاتني هكا بالصباح تضحك فيا. لا ما عليناش، انا غنوريكم. شوفوا الناس جاو عوض ما يجلسوا في الربيع كاسين يقطعوا. انا نوريكم. شوف مثلا النبته، قلت ما عمرني غنشوفها. كنت نشوف فاش كنت صغيره، والله الا باقا عاقله على دابا. شتا وانا تفكرت في ايامات الصغر. غنوريكم هاد الحاجه كنا تناكلوها حتى هي كاينه في الخبيزه. ها هي هادي. انا فاش كنت صغيره كان كتعجبني كنجبدها. معرفتش تتبان. هاد النبيته هادي كنقشرها ونغسلها تناكلها، كتجيني حلوه. ماشي نعاود نوريكم. هاد الورده الثاني الصفرين تا هما ريحتهم غزاله والله. شوفوا انا اي حاجه تفكرني سبحان الله العظيم بالصغر كيعجبني، نبقى كنعاود نتفكر هذوك الذكريات. هانتوما شوفوا هاد الوريدات شحال غزالين تا هما. حتى هادو كنا كنقطعوهم وكنا كنديوهم لجداتي الله يرحمها مسكين. شوفوا طاح فيه. منطقة الزراعة والفلاحة الوطنية مباشرة من مدينة مراكش العتيقة. معكم اختق داكشي.
اليوم الفيديو البنات غادي تضحكوا فيه شويه، راه عرفتي شنو ما خلاونيش نصور، ولكن هادشي ما عادش نحيدو في المونتاج، غادي نخليه عليكم تصنتوا اشنو قاعدين تيديروا ليا ديما هكا من ورا الكواليس. شوف البنات على منظر شحال شوف شحال كيحمقني انا هاد الشيء هذا. عاد هنايا كاين غير شويه هما الفوق راه ليها ثاني كاين الربيع. ايوا يا البنات غير عويناتكم الصراحه، الربيع والدنيا خضرا كترحي عينيك كتحسي براسك راه تبارك الله العام زوين ما شاء الله، الله يبارك. واخا البلاصه اللي كازين فيها شويه ما فيهاش، ولكن هنايا في تبارك الله صاحبي. شوفوا المنظر بهذا بالكاميرا راه ما كيبانش مزيان، مباشره غزال المنظر. بنات مراكش راه عارفين البلاصه فين كاينه، تيجيو يجلسوا فيها العائلات الصراحه، تيجيو تيبطوا وجنات ويجيبوا وليداتهم حتى هما يتمتعوا هكا، يخرجوا شحال عادي مادام سد عليه خرج هكا يشد يجيب دوره يتغدى في الطبيعه، بدل الروتين. ودابا يا البنات انا غادي نمشي نرجع عند ماما، راه بقات بوحدها. شوفوا حرام نعسف عليهم. ماما بقيتي بوحدك وحشتيني. حنا غاديين دابا ما عرفنا حتى فين غاديين، غير مش غنتحولوا من ديك البلاصه فيها شويه ديال الماء. البلايص كلشي عامرين. اسمعوا ماما كتجي لكم تقديم. ناضت واحد السيده هي وراجلها هذا الله اعلم، خوها راجلها الله العلم لله. دابا حنا غاديين بلاصتهم بغينا نورثوهم، هو باقي مخزون. شوفي ولكن شوفي كي تيخليو الزبل، شو مشكل هذا الزبل تيحشموش هاد الناس. شوفوا الزبله حشومه اللي بيخرج الطبيعه ما يخليش الزبل، كاينه معنا بقاو بلاصتهم. يلا رجعي للور هكا بلاتي اختي نهج مع الزبل. شوفوا والله الا حشومه. انا بعدا كاينه نقول لكم اللي بيخرج الطبيعه ما لاش يدير هاد الحاله. شوفوا حتى اللي كاين الزبل، شوفوا ليه، شوفوا القراعي ماشي. بلاستيكه جايب معاك الماكله، جايب معاك بلاستيكه هاد البوتان سليه، جيب معاك بلاستيكه، جيب معاك بوبيل وهزها وتشعل في الاخر اللي نتسالم مع راسك وخلي الدنيا نقيه. سيبه حشومه. ايوا البنات ها الكليسه ها هي باش نوريكم باش نوريكم الكليسه. دابا راني قاعده انا دابا هنا كلشي زين لا الربيع الخضار، وانا بنتي في الماء غادي تجيني معاها. سمعوا ماما مسكينه رضيت الوالدين ارضي عليها تجيني تتزوج بيا. الناس كاينين تبارك الله. ايوا يا البنات خساره ما جبناش الغدا، كوني كيحسبني كون جيت كنت في وسط الطبيعه، منظر زوين ديال نيت، تجي معك شي دي ساندويتش ولا تجيبي معاك طويجين طيب ولا طيبين، ولكن بالحق طيبوا بنادم هنايا، ولكن
خلي الدنيا نقيه ويطفي العافيه باش ما يخسرش راني داك الربيع وراكم عارفين. ايوا هادشي اللي كاين المره الجايه ان شاء الله. ما شحال ما جيناش هما لهنايا هاد العام بعدا ما شي جيناش عام شي طالعين في عامين. عامين. ما فين كنجيو هنايا كنجلسوا ماشي هاد البلاصه واحد البلاصه اخرى ولكن عرفتي كنكون بالربيع ولكن هادي عامين بالضبط ما جيناش. هاد العام دازت فيه كورونا ما كانت فيه هضره. العام اللي قبل كنا كنجيبو لاطابل ديالنا راكم عارفين الا تجيبو الطاجين طايب ما طيبوه اما ديروا ليه نص طيبو تجيبوه اما ديروا ساندويتش تجيبو معاكم كاسكروط تا هو كيجي بعدا من 12 هو جالس يكمل الطاجين ديالو يتسنى العشيه يجي كاسكروط ديالو يضحك بنادم يتمشى ولا يلعب كره ولا المهم كتحس داك النهار تيدوز زوين تجربيه السيمانه كامله. وانا جبنا حسام حسام ما جبناش كره يلعب نتك في هذا الربيع. والله الا كتجربي تحيدي الروتين ترسي الروتين تاع السيمانه كامله تبدلي الجو تشوفي الناس وتشوفي سميتو تشوفي الطبيعه وتشوفي هكا الوليدات الصغار كيلعبوا وتشوفي الناس تا هما هكا تشوفي كتحسي بالبهجه والفرحه صراحه الله. تخيل الناس كلهم جالسين هكا وجو زوين جو عائلي كل بلاصه جالسه فيها عائله بحال شي عائله كبيره مجموعه في قنت واحد. وحده ما كان تسالي لك هذيك النهار وديك العشيه كيبقى لك هذاك النهار مجرر لك السيمانه كامله حتى ثاني السيمانه الجايه ولا شي 15 يوم وتوجدي وتعاودي تمي جايه. وسيرتو الا كانت هكا العائله لا فامي تكون كبيره الخواتات والخوت وكل وحده تخرج بحال هكا يجيبوا وليداتهم كتكون الصراحه زوينه. كل وحده تجيب حاجه وحده تجيب قهوه وحده تجيب العام سيدي سميتو كيكه وحده تجيب العام سيدي مسمن وحده تجيب البطبوط وما واش حنا جايين هنايا ناكلوا ولا جايين وحده العام سيدي تجيب الطاجين نجيبوا الطاجين نجيبوا كاسكروط صافي اش هاد الماعن ولا قال لي نجيبوا شي حاجه كل واحد يجيب حاجه حاجه فيهم قهوه حليب. ايوا ديال العائله وحده تجيب الخبز عائله بالقهوه حليب وي قهوه حليب و سميتو مسمان وكيكه ونجيو معنا البوطه صافي خيمو هنايا نجيبو البوطه ونجيبو معنا واحد المقيله فاش نسخنو مسمان باش ما يكونش بارد. تعطيكم ماما اشنو ديروا قبل ما تجيو. وي ونجيبو معنا وفي الصراحه داكشي اللي جبتوه في بابي الومنيوم ولا شي حاجه كيبرد بصلاط تجيبي معاك شي حاجه باش تسخنيه. وي خصنا نجيبو معنا لا بقيتي نهار كامل لا كاين اللي ما عندوش فاش غادي يجي في الطوموبيل كاين اللي عنده غير مطر كريسه تروبورتو تروبورتو الكريمه 600 يمشيو 600 ويجي رخيص صراحه. نتفوج وبصراحه الواحد بغى يفوج ماشي ضروري الواحد يقعد يتشيك ويقعد ما عرفت شنو جاي للطبيعه ديال البيكنيك خاصك تجيب معاك كل واحد يجيب حاجه باش يجيك شي زوين يدوز بد الساعه ويضحك ويلعب وينشط ويمشي ديك الساعه في حاله انت دوز السيمانه ولا 15 يوم اللي قسم الله عاوتاني يعاودها يستغل هذاك المنظر هذا المنظر الزوين. والله لا الريحه تاع داك هاد النبته شنو سميتها ماما بالعبه ماشي بالعمان هذيك بالعمان هو الاحمر فاش هادو وردات الصفرين وعاد دوك الوردات اللي فيهم الابيض والصفر ريحتهم زوينه. فاش يقول لهم والجو توازن ما كاينش ديك السخونيه وما كاينش البرد. كانت هاد القهوه فيها الكوزه انا فاش كنت صغيره كنت نسمع كنكون بحال هكا كان شي عرس ولا يديروا فيها مسخن تيحكوا في واحد الكوزه وتيطبخوا وتعطيو لعباد الله تيشربوا وطيح. لا كوزه عادي راه مزيانه اللي بالنسبه فيه هي طونسي اللي فيه طونسي اللي خايب صراحه الله ولعباد الله تسطح الحيوط. ايوا هو يطبخوا بلا ما يديروا شي حاجه ما مزياناش. ايوا هادشي اللي كاين كوزه تيبوق كوزه والله الا بنينه كديرها في شحال من وصفه كتعطيك واحد اللذه غزاله ولكن اللي عنده طونسيون كاع ما خاصو بصله هو المسخن ديك الساعه تصيفطوا هذاك الشيء اللي طلع علينا غير الطاسيون. وهي كانت يجرى بزاف الناس يجرى مع القهوه مع الطرا تيقعدوا كيخ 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 قولها وعاودها حتى يفيقوا من القلبه كنلقاو راسهم
قال تبقى السهره الله يحفظها 12 الليل وحده الليل 2 الليل. هو غطى يضحك هبطوا على الشي يضحك. قلت لكم ماما الله يحفظ الصور 13 الليل. ما عرفاش حنا ما عندنا نديرو والو حتى الصور 13 لحد 2. واحد السيده دايزه لا والله الا ديك الساعه ما كانوا الناس ينعسوا بكري ولا كان تيجيب يلاه. 9 صافي كلشي تينعس. 9 كلشي نعس. 10 ما تلقاش الناس فايقين. دابا ولاو الناس تيفيقوا حتى 2 الليل 3 الليل تصبحوا 7 الصباح حتى الصباح مبوق كاع ما حامل. لا يوقف. كيبقى فايق حتى 2 الليل ايويه 3 قلبتيها. وتيبقى دابا فايق حتى 2 الليل وخصو يخرج للخدمه مع 7 الصباح. اش نعس والو. ديك الساعات كانوا الناس تنعس مع هو المشاغل التليفون ديك الساعه كان الناس ينعسوا ما كاين ما يدار. كان التليفون ما كانش هاد الانترنت ما كانش حامل من حاجه. ايويه كان الناس كانت غير الخدمه والدار الخدمه. صافي كاينش التليفون. هادشي اللي كان. مدرسه بنت تجي ودابا راه مدرسه ولا كيدير كاسكروت كيتعشى شويه يلعب شويه تليفونات. في الدار. كانوا الدار قاع الدار قداش تيلعب في قاع الدار حتى هي واش يتغشى وينعس. شو ينعس 8 ولا 9 تبقى كلشي ناعس. كلشي جامد. المهم بعدا هنايا بعدا نعقل راسي تلقانا جامدين لا ياتنا ناعسين. كلشي ناعس وكون كاع تيشخر. الصاد صافي 7 الصباح ل 6 كتلقى ثاني عبد الله فوق بحال راسك. يلا نوضو 8 7 الصباح. نوضو. اللي عنده شي تمارين يجبدهم ولا اللي بغى يمشي للمدرسه يمشي ولا اللي غادي للخدمه حتى هو يمشي للخدمه. صافي ثاني حتى 6 العشيه تلقى كلشي دخل للدار بحال العظيم. رغم كان بنادم صحيح وبخير كان حاجه مقاده ماشي بحال واحد دابا. كنا تناكلو كلشي طبيعي. تاكلي القمح تاكلي الشعير تاكلي فرينه تاكلي زيت العود كلشي طبيعي. تجري سميتو تمشي عند الخرارفي تلقتي من عنده دوك العشوب تلقتي من عنده مسخن كلشي زين كلشي وطحنيهم تديرهم مع قهوه مع الخبز مع فتيت الشطبه مع سميتو قولي لي انتيا تقطاع مع الشعريه مع ديري شويه المسخن ومطيشه لاصوص تطيبي داكشي تاكلي العام سيدي في العشاء وتتنعسي سخونه مع راسك. فيك لا برد لا روماتيز لا جناب لا صداع لا والو. ما كان كلشي نقي كلشي بيو. كلشي لا حقوق كتاكلوا لا دواء لا والو عندكم غير الدواء تاع المسلمين. هاد الدواء المسلمين ما كاين لا دواء الفرماسيان ولا دواء تاع الطبيب ولا كلشي نقي كلشي نقي. ودابا راه كلشي ولا طيب غدا غا بالدواء الفرماسيان الفرماسيان حتى ولا عباد الله كلها فرماسيان. عرفتيش علاش ديك الساعه كانوا الامراض كانوا قلال. كنتي تسمعي هاد الحاجه قليله ما تسمعيش كثير الناس كلها مريضه. دابا كل دار تلقى فيها طونسيون كل دار تلقى فيها الروماتيز كل دار تلقى فيها المعده تلقاي النصران. المهم ضروري هادشي ولا كثير ماشي بحال ديك الساعه كنتي تسمعي في واحد قريبه كامله تلقى واحد اللي مريض في العائله. دابا ما كثيره بزاف المرض كثر المرض الله يحضر السلامه. اي والله يعفو على الجميع. امين. من سيدنا محمد كلها. ايوا نقلبوا الكاميرا نبدلوا شويه الهضره. شوفوا ملي كتبقى الزهر اللي في الشجر.
هادي ريحتها ما بقاش فيها الزهر، بقات فيها بحال شكل ريحه الزنبوع. هاديك الاخرى راه فين هي الشجره الاخرى؟ لا راه ديك الشجره الاخرى. ماشي بالصبر شي لحظه. هاك هادي اللي متنيه، هاك هادي اللي متنيه. شمي هادي. فين هو كنبان ليه؟ شوف انا ما تيبان لي، انا ما بقاش كنشوف. ها هو. ها هي يلا تفتحات. مع البرد ما كنشمش انا الريحه كاع. واحد شويه تحيد الريحه، ريحه الزهر. عرفتي البنات هاد الزر هذا كنا كنشدوه، ولكن غادي يكون بيض، مي غادي بحال الموف هذا ولا ما نعرفش. شفتو داك البيض كتكون فيه واحد الريحه غزاله ديال الزهر، كنشدوه كنديروه في القهوه كحله. ديك القهوه اللي كتكون مطبوخه ماشي تاع المعصره. الا عمركم شفتوا للبلاد ولا شي بلاصه هكا فيها شي عروبيه كيكونوا كيديروا ديك القهوه المطبوخ في البريق، عرفتي كي دايره البنات غزاله، وكنلوحوا فيها كتتطبخ وداك الشيء، وكنلوحوا فيها هذا مع هذا البرد. كنديرو مع القهوه كيجي واحد الريحه، تجي واحد المذاق زوين، بنينه بنينه. شوف هاد النحيله كتغدا على الزهر. بارك شفتو شحال زوين. هاكي شوفي ولكن من عندكم راه هذاك الزهر اللي قلت لكم عليه اللي كندير في القهوه، صراحه كيجي في القهوه. كاين اللي كيديروا فيه تاي، ولكن كيجي في القهوه زوين احسن من اتاي. القهوه احسن، ولكن عندكم تمشيو ديروه ويكون عندكم ارتفاع ضغط الدم، راه سخون لذيذ المذاق، ولكن راه سخون. طلع لكم بونسيون ولا شي حاجه. تقولوا قالت لنا فاطمه الزهراء وفي الاخر خرجت علينا. هذا راه من انظر وفي الحقيقه زوين، ولكن راه اللي عنده طونسيون راه دغيا يطلع به قلبه.
كي شفتوا البنات كي جاكم المنظر زوين، وخليو لي في التعاليق ديالكم ما كي تنساوش جاكم. ديروا لي اللايك، قلت لكم ما تنساوش ديروا لها لايك، ما تنساوش بنيتي ديروا لي اللايك، الله يرضي كومونتير، عليكم، وتعليق والتعليق واشتراك والاشتراك، تشاركوا معايا، الله يرضي عليكم، وبارطاجيو وبارطاجيو. لاشين مع ايوا بعضياتكم. وصراحه اليوم هذا الفيديو راه بغيت نشارك معكم، يعني ماشي شي حاجه اللي فيها شي حاجه ديال انه بغيت نصور ولا بغيت نوريكم شي حاجه، مي جلسنا مع بعضياتنا وهضرنا مع بعضياتنا ونحاولوا نتقربوا مع بعضياتنا اكثر، بالنسبه بما انه ولاو عندي ناس جداد ومازال ما تعرفوش عليا. ان شاء الله غادي نبقاو نديروا فيديوهات اللي نتقربوا فيهم مع بعضياتنا، ونشاركوا ان شاء الله مع بعضياتنا حويجات زوينين باش تعمل فائده، ونهضروا مع بعضياتنا ونشاركوا مع بعضياتنا شي حويجات، ذكريات، ايام اللي كاملين عشناها، سيرتو الناس اللي في اللاج ديالي، نتفكروا الذكريات الصغار والايام الزوينه، علاش لا الايام الجايه كاينه ان شاء الله تكون زوينه. وهذا ما كان البنات. دونك كيما قلت لكم تنساوش انكم تشجعوا القناه، راكم عارفين التشجيع هو اهم حاجه. ايه ولي وشجعوني لايك. تانا اللي عندك تانا شجعوني، طلعوا هذا الفيديو شجعوا. مزيان ديال ماما، شجعوني تانا، شجعوا ماما حتى هي وخليو لها شجعوني التعليق تانا، ديالها. خليو لي التعليق باش نمشي نضربها بشي حجه، ارضي عليكم ان شاء الله ان شاء الله إن شاء يا الله يا ربي، ما ونمواتكم تحسش إن شاء ان شاء الله شي حجه تا هما، امين يا رب امين. اللي إيوا. مو ميتالي الله يرحمها، واللي مميتة لله ولا برحمة الله ورحمة محمد. سيدنا محمد. ايوا نطلبوا الله التيسير لينا وليكم. امين يا ربي امين، الله يسر لينا وليكم يا ربي، احسن دعوه. داكشي الانسان يطلب طلبي التيسير من عند الله والصحه والسلامه، ومن بعد كلشي داكشي الاخر تيسر الله. كيبقى حوايج. يلا دابا بغينا نبداو، دابا حنا بغينا نساليو حنا بغينا نساليو الفيديو، بغينا نساليو الفيديو. تمشنا شويه. شكرا بزاف. المهم بنات شكرا لكم على المتابعه، وكنبغيكم بزاف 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 إيه، بزاف، سيرتو كنبغيكم بزاف، البنات بزاف. اللي ديما كيتواصلوا معايا واللي عزيز عليهم، واللي صراحه انتم محبتكم في القلب ديالي، وراه والله العظيم الا اي حاجه كنديرها من الداخل ديالي. وسمحوا لي حيت كنطلع عليكم راه غير ما كنلقاش الوقت اللي نصور فيه، وسيرتو انني كشبي كنتحرج من الكاميرا وباش نبقى نهضر هكا، سيرتو الا كنت بوحدي كتجيني شويه ديال الاحراج، كنحشم وصافي. هذا ما كان. دونك نخليكم البنات على خير، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله. يلا السلام عليكم. سلامة سلامة. سلامة.